السلام عليكم. غادي نشوفو الان الفقرة الثانية ديال هاد الدرس. دوزيام باراغراف كي بارل دو لا كاركتيرستيك دان ريسيبتور. ان ريسيبتور الكتريك يعني مستقبل كهربائي. شنو المقصود بمستقبل كهربائي؟ هنا عندنا مثال ديال مستقبلين كهربائيين. هنا عندنا محرك كهربائي ان موتور électrique, moteur électrique. شنو هو الدور ديال هذا المحرك؟ اللي سون رول كيحول الطاقة الكهربائية اللي كنعطيو إلى دوران، اللي كنسميو هنا إلى طاقة ميكانيكية بالإضافة إلى حرارة. Il convertit l'énergie électrique en énergie mécanique plus énergie thermique. أشمل الرمز كنعطيوه هذا ما مشيتي بيه أنا، كنديرو دائرة un petit cercle. À l'intérieur on met la lettre M et on précise les deux bornes, la borne A et la borne B. علاش هذا كنسميوه مستقبل كهربائي؟ شنو المستقبل؟ هو كل ثنائي قطب كيحول الطاقة الكهربائية إلى نوع آخر من الطاقة. إذا هذا كيحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة ميكانيكية لأن كيعطينا دوران حركة. مثال آخر لمستقبل كهربائي، كاين هاد الإناء نقدر نصوبو على هاد الشكل هذا، ندير إناء مثلا وغندير فيه قطعتين موصلتين، وحدة غادي نربطوها مع القطب الموجب ديال شي عمود، وحدة غادي نربطوها مثلا مع القطب السالب، والداخل ديالو غنوضعو شي محلول يكون كيوصل التيار الكهربائي. اش كنسمي هاد المجموعة هادي، هاد الإناء زائد الإلكترودين هادو، هذا كنسميوه محلل كهربائي، ان إلكتروليزور. دونك سي كوا ان إلكتروليزور؟ شنو محلل؟ هو إناء فيه موصلين، موصل A وموصل B، واحد يتم ربطه بالقطب الموجب et l'autre par la borne d'un générateur. في المختبر كنلقاو منصوب على هاد الشكل هذا. فين هما الإلكترودين؟ هما كيبانو لنا هنا، هذا إلكترود A وهذا الإلكترود B، وهنا غنلقاو واحد الأسلاك موصلة واصلة حتى لهنا، الآخر واصل حتى لهنا. يعني هنا كندخلو الأسلاك إلا بغينا نستعملو في دارنا، وهنا بالطبع كنزيدو هنا المحلول اللي بغينا كنعمروه، يتم ملؤه بمحلول موصل. مثلا نقدر نعمرو بحمض كلوريدريك أو حمض كبريتيك أو محلول الصودا ولا الماء المالح، كل هذه موصلة للتيار الكهربائي. إذا اش كنسميو هاد الإناء هذا؟ كنسميوه ان إلكتروليزور. علاش هو كنعتبروه ان ريسيبتور إلكتريك؟ كار حتى هو كيحول الطاقة الكهربائية. الطاقة الكهربائية اللي كنعطيو اش كيدير لها؟ كيحولها إلى طاقة كنسميو طاقة كيميائية، لأن هنا كيوقعو تفاعلات هنا على مستوى الأنود والكاثود. هنا كيوقعو تفاعلات كيما مثلا تصاعد غازات إلى آخره. اش من رمز كنعطيو لهاد المحلل الكهربائي في التبيانات الكهربائية؟ كنديرو جوج خطوط متقايسين قد، واحد كنديرو في الطرف A وواحد مع الطرف B، وكنزيدو عليه هاد الدائرة هادي. دونك ان بتي سيركل à l'intérieur il y a deux petites raies et les bornes A et B. إذا هنا عندنا الرمز ديالاش دان إلكتروليزور. علاش تا هو قلنا علاش سميناه ان ريسيبتور؟ كار il convertit l'énergie électrique en énergie thermique أو énergie chimique plus une énergie thermique. كاين المصباح حتى هو مستقبل كيحول الطاقة الكهربائية إلى نسميوها طاقة ضوئية. il convertit l'énergie électrique en énergie rayonnante plus chaleur. اللي كيهمونا حنا في هاد الدرس هما هاد الجوج، لو موتور إلكتريك et
الالكتروليزور. بالنسبه للتمثيل ديال التوتر والشده في الاصطلاح المستقبل دون لا كونفونسيون ريسيبتور، ديما غادي يكون السهم ديال التوتر معاكس للسهم ديال الشده ديما، لان عندنا مستقبل. نفس الشيء هنا، إلا متنا التوتر على الشكل هذا، شدة التيار غتكون ديما متعاكسة، لأن عندنا دي ريسيبتور إلكتريك. سوسون دي ريسيبتور إلكتريك. دابا غادي نشوفو المميزة، on va voir la caractéristique d'un moteur électrique ou bien d'un électrolyseur. Pour tracer cette caractéristique, on doit réaliser un montage électrique. كيفاش غنديرو هاد المونتاج إلكتريك؟ نشوفو هاد السيميلاسيون هنا. هنا عندنا محرك كهربائي، un moteur électrique. Il a deux bornes. On a branché un voltmètre pour mesurer la tension entre ces bornes باش نقيسو التوتر في المربطين ديالو. Et on a branché en série un ampèremètre pour mesurer l'intensité du courant. Ici il y a un rhéostat ou bien une résistance variable. C'est une résistance variable et pas un rhéostat. Et ici on a un interrupteur. Et ici on a une pile qui donne une tension constante qui est 9 volts. هنا كيعطينا توتر ثابت 9 فولت، ما يمكنش نغيروها. إذا باش نغيروها غادي نستعملو هاد لا ريزيستونس فاريابل. أول ملاحظة كنشوفو ملي كيكون قاطع التيار مفتوح، الإشارة هنا كيعطينا 0 فولت. باش كنقولو على هاد المحرك كنقولو بأنه كنا هاديك المرة c'est un récepteur بمعنى الطونسيون ديالو. كاين ريسيبتور اكتيف و كاين ريسيبتور باسيف. لي ريسيبتور اكتيف كتكون ان طونسيون في لي بون ديالو واخا ما كيعطيش كورون، واخا ما كيكونش كورون، يعني المميزه كتمر من الاصل للمعلم. اذا ماشي بحال اللي شفنا ديك المره. بالنسبه للمولد كيكون واحد التوتر، هنا ما كاينش توتر. إذا ما كاينش شدة ما كاينش توتر. العمود لا، ما كاينش شدة يقدر يكون توتر. اش غنديرو دابا؟ اون فا ديبلاسي، نقولو هاد لو كيرسور pour faire varier l'intensité ou bien la tension du courant. ونشوف واش غادي يوقع لهاد المحرك. حنا غنبداو نزيدو، نغلقو بعدا الدارة اون فيرم. ولات هنا عندنا ان طونسيون وهنا عندنا ان كورون. كنلاحظو هذا مكيدورش، الدوران ديالو ضعيف. ونزيد نرفع في شدة التيار، كتزاد شدة التيار كيتزاد التوتر. l'intensité 108 mA, la tension 349 mV. On augmente progressivement 132 429, 169 546. et la rotation الدوران ديالو ثقيل اولا باقي مبداش كيدور. نزيد تدريجيا، نزيد هنا بدا كيدور. اذا امتى كيبدا كيدور؟ حتى كيوصل لواحد القيمه معينه. بحال دابا هنا تقريبا وصل 3 فولت عاد بدا كيدور. اذا بالنسبه لهذا المحرك اولا هذا المحلل، اذا امتى كيبدا يشتغل حتى كتوصل القيمه ديال التوتر ديالو واحد القيمه معينه. بحال دابا هنا وصل تقريبا 3 فولت. اش غنسميها 3 فولت؟ غادي نسميها لا فورس. 3 فولت غنسميها لا فورس électro ou bien contre électromotrice des moteurs. La force contre électromotrice. ديك المرة هضرنا على la force électromotrice des générateurs. دونك هاد المحرك اش عنده une force contre électromotrice. شنو هي لا فورس contre électromotrice؟ هي واحد القيمه ديال التوتر اللي خصك حتى توصل ليها ولا تفوتها عاد يبدا كيشتغل. بحال دابا في هذا المثال حتى وصلت 3
فولت. دابا ملي غنزيدو في التوتر غيبدا غادي وكيتزاد، يبدا غادي وكيتزاد، كتزاد التوتر كتزاد شدة التيار. اولا نديرو تركيب من نوع اخر. نشوفو هاد المثال هذا. ici on veut tracer la caractéristique d'un électrolyseur. هنا عندنا ان électrolyseur، ها هو. إذا هذا تجريب حقيقي، تركيب تجريبي حقيقي. ان électrolyseur خصو يكون فيه محلول، إذا ما يكون فيه محلول منصل، مملوء محلول منصل. هنا on a un rhéostat. Le rôle de ce rhéostat est de faire varier la tension. On a réalisé un montage diviseur de tension pour faire varier la tension. La source de courant ou bien la source de tension، هنا عندنا un générateur، هذا مولد ديال التيار الكهربائي. ما غاديش نديرو حجر بيل. On a ici utilisé un générateur ديال laboratoire، قاطع التيار، interrupteur، ampèremètre، ici voltmètre. هاد الجينيراتور كيعطينا توتر ثابت. اذا باش نغيرو التوتر غنستعملو لو ريوستا. On déplace le curseur, la tension varie et on va voir si l'intensité va varier ou non. Donc on déplace. On a deux indications, l'indication du voltmètre et on va déplacer. On déplace le curseur. La tension varie et l'intensité, il va varier. Voilà, il devient 0,02. À la fin, on va rassembler ces résultats dans un tableau. غنجمعهم في واحد الجدول وغادي نرسمو واحد المنحنى. كيفاش غادي نلقاو هاد المنحنى؟ غادي نلقاو على هاد الشكل هذا، سواء كان عندي محرك اولا كان عندي الكتروليزور. شو المنحنى كيفاش كنحصلو عليه؟ من عندنا زيرو. إذا المنحنى كينطلق من الاصل ديال المعلم وكيتزاد تدريجيا وكيولي مستقيم هنا تقريبا، ولينا على شكل مستقيم. دونك واش غنقولو على هاد لي دو ريسبتور اللي عندنا هنا؟ est-ce qu'ils sont actifs ou bien passifs? Ils sont passifs car leur caractéristique ils passent par le régime. المشكل ملقيناش مستقيم، اذا صعيب باش نصوبو المعادله. اش غادي نديرو باش نصوبو المعادله؟ غادي نعتبرو هاد الجزء، ردو البال مزيان، غنعتبرو هاد الجزء مكاينش. هذا غنعتبرو مكاينش، هو نحيدوه. ها هو إلا بغيت تحيد نحيدوه هذا، وغادي نحتفظو غير بهاد القطعة هادي وغادي نمدوها حتى توصل لهاد المحور ديال الأراتيب. يعني نزيدو نطولوها. كنلاحظو أن مرات من نقطة اثنان. اش كنسميو هاد الطريقة هادي اللي درنا؟ كتسمى لا لينياريزاسيون. ونا لينياريزي سا سكو لينياريزاسيون. اش كاين لينياريزاسيون؟ يعني ما كانش عندي مستقيم، حنا رجعناه مستقيم. علاش رجعناه مستقيم؟ باش نلقى ليه المعادله ديالو، ليكواسيون ديالو، حيت في الاولى صعيبه باش نلقى ليها المعادله ديالو. قلنا لينياريزي سات كورب. دابا ولا عندي مستقيم، une ligne droite, la courbe est une ligne droite, ou bien la caractéristique est une ligne droite qui passe par le point d'ordonnée 2. نلقاو ليها المعادلة. On cherche l'équation de cette droite. Puisque c'est une droite qui ne passe pas par l'origine, son équation s'écrit sous la forme suivante. En maths, on écrit y égale ax plus b. Ici, à la place de y, on a u égale à a. À la place de x, on a i.
بلس بي. نلقاو القيمة ديال هاد أ و بي. هاد بي إلا عقلتو كنسميوها الأرسوب عند الأصل، سي لوردوني أ لوريجين، فين كتكون التقاطع ديال المستقيم مع هاد المحور ديال أراتيب. شحال القيمة ديالها؟ 2 بي إيكال 2. وكيفاش كنلقاو أ؟ سي لو كوفيسيون ديريكتور، بحال لي شفنا اون شوازي دو بوان ديكو معرفتش هنا، بحال دابا النقطة الأولى 2 مع 0، نقدر ناخد شي نقطة أخرى معرفتش هادي صحيحة ولا لا. Et on va mettre y2 moins y1 sur x2 sur u. y شنو هي y هي u، يعني on va mettre delta u sur delta i. هاد لابونس غنلقاوه بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ غنلقاوه بوزيتيف. علاش؟ لأنو مستقيم كيتصاعد. ناخدو غير مثال ماشي مضبوط. 6 فولت موان 2 فولت على 6 فولت نصابرو هادي 0.6 أمبير موان 0 أمبير هي 4 فولت سيغ 0.6، وغادي نلقاو القيمة ديالها. المهم اش غنسميو دابا هاد القيمة اللي لقينا، هاد 2 اش كاينة في هاد المحور 2 فولت، هادي غنعطيوها الرمز او بريم، وهي اللي هضرنا عليه قبيله سمينا لا فورس كونتر électro motrice des récepteurs, c'est-à-dire des moteurs ou bien de l'électrolyseur. وهاد القيمة ديال أ غنعطيو الرمز R بريم. واش غنسميوها؟ غنسميوها لا ريزيستونس انترن، لا ريزيستونس انترن du récepteur. Donc chaque récepteur بحال دابا محرك، chaque récepteur باش كيتميز عنده او بريم ديالو وعنده ار بريم ديالو. ان الكتروليزور تا هو باش غيولي يتميز او بريم اي ار بريم. وشنو هي العلاقة ما بين هاد او A B، ici on a U A B. Quelle relation entre U A B et I؟ شنو العلاقة ما بين U A B et U؟ U A B égale، وهنا عندنا I، U A B égale، وهنا عندنا I. شنو العلاقة؟ إلا عوضنا هادو هنا A باش غنبداو نعوضوها R بريم، و B اش درنا بلاصتها او بريم. إذا بصفة عامة ديما فين ما يكون عندي شي محرك اولا ان الكتروليزور، الا بغيت نكتب العلاقة ما بين التوتر ديالو والشدة نكتب العلاقة التالية يو ا بي ايكال ار بريم فوا اي بلس او بريم. حتى هنا غنديرها ار بريم فوا اي بلس او بريم. واش غنسميو في هاد الحالة؟ غنسميو دو ريسيبتور لينيير ولاو لينيير. علاش؟ لأن المميز ديالهم ولات مستقيم. دونك ان ريسيبتور، le bilan. Un récepteur linéaire est un récepteur dont la loi d'Ohm s'écrit sous la forme suivante et A égale à R'(I) plus E'. Exemple de récepteur linéaire, il y a le moteur électrique et l'électrolyseur. On va voir maintenant la troisième paragraphe et la dernière. Nous avons ici le schéma d'un circuit électrique qui se compose d'un générateur considéré linéaire de force électromotrice E et de résistance R et d'un conducteur ohmique de résistance grand R. Les bornes de ce générateur, la borne plus, la borne moins, et le courant sort
du pôle plus revient par la pôle moins. On va marquer deux points, P et N, positif, négatif, et ici le point A et B. Les données sont, on a E, on va considérer 6 volts, R égale à 5 ohms, et grand R, on va prendre 55 ohms. La question, calculer l'intensité I, calculer la tension IAB, ou bien UPE. Donc pour calculer l'intensité I, on va considérer deux méthodes. On commence par le calcul, c'est-à-dire une méthode analytique, et on verra une autre méthode, qui sera une méthode géométrique ou graphique. Commençons par la méthode analytique, c'est-à-dire par le calcul. Puisque on a un générateur linéaire, donc il obéit à la loi suivante. UPN égale à moins RI plus E. Pour la loi d'Ohm, on sait que UAB égale à R et AB. C'est-à-dire le courant passe de A vers B. Donc, UAB, c'est la même que I. Est-ce qu'il y a une relation entre les tensions UPN et UAB? On a entre A et P, il y a un fil, il n'y a pas de dipôle. Donc, ils ont le même potentiel. Et ici, entre B et N, il y a un fil, donc ils ont le même potentiel. Si on applique la loi d'additivité, on peut écrire UPN égale UPA plus UAB plus UPN. On a UPA égale à 0. Il n'y a pas de dipôle entre A et P. UBN égale à 0. Donc on obtient que UPN égale à UAB. UPN c'est quoi? UPN c'est moins RI plus E égale UAB égale grand R fois I. Ce qu'on cherche c'est I. On peut déplacer moins RI de l'autre côté. On obtient E égale RI plus RI. C'est-à-dire I facteur de R plus R. Qui يساوي grand E. On cherche I. I égale à E sur R plus R. Égale. E égale à 6 volts. Grand R 55. Petit r égale à 5. On fait le calcul. On a 6 volts divise 55 plus 5 égale ST 0,1 ampère. Donc I égale à 0,1 ampère. Il nous reste EAB. On a vu que EAB égale à UPN égale à U. C'est la même valeur. Comment on va? Soit on applique la première relation, soit la deuxième relation. On va appliquer la deuxième qui est facile. C'est R fois I. Grand R c'est 55 fois I égale à 0,1 ampère.
on obtient que U égale à 5,5 volts. On a ici un circuit simple, ضربة بسيطة, un circuit simple. Il est caractérisé par une seule intensité qui est 0,1 ampère et une seule tension qui est 5,5 volts. هاد الضربة بسيطة كتميز بشدة تيار واحدة, قيمة واحدة, وفيها توتر واحد, فيها شدة واحدة وتوتر واحد, ضربة بسيطة. غنشوفو دابا une autre méthode, c'est la méthode géométrique. Ici on a un système de deux axes, le premier axe en milliampères et le deuxième en volts. Et on a les deux lois suivantes. On a UPN égale à moins RI plus E. Et la deuxième UAB égale à R fois I. Il nous donne R égale à moins 5 fois I. Il nous donne E égale à 6. Ici, on a R égale à 55 fois I. Qu'est-ce qu'on va faire? On va tracer les deux droites, la première droite et la deuxième droite. Ici, c'est comme on a Y égale à moins 5X plus 6. Ici, c'est comme on a Y égale à 55X. بحال عندنا Y هي 55X. حيت X اللي كتلعب الدور ديالها هي I. إذا غنرسمو جوج ديال المنحنيات, جوج ديال المستقيمات. المستقيم الأول والمستقيم الثاني. هاد 5 و 6 و 55 جبناهم من المعطيات ديال التمرين. نبداو بهادي ساهلة. هادي دالة خطية. une équation affine, une équation linéaire. إذا نحتاجو غير نقطة واحدة, حيت النقطة الأولى غتكون هي صفر. النقطة الثانية إلا كانت X كتساوي, ناخدو شي نقطة 50 ولا ناخدو شي نقطة بعيدة 200. إلا كانت X كتساوي 200 ملي أمبير, X راه هي I. شحال 200 هي 0,2 أمبير. شحال غتكون Y اللي هي U؟ غتكون 55 مضروبة في X. شحال غتعطينا؟ 55 fois 0,2. Il nous donne 11. Donc, U, النقطة هي 200 ملي أمبير et 11 فولت. كنلاحظو 11 فولت مكيناش هنا. إذا غناخدو شي نقطة قل, ناخدو 150. ناخدو I ولا ناخدو 100. 100 ملي أمبير. 100 ملي أمبير هي 0,1 أمبير. شحال غتولي Y إيكال à U 55 fois 0,1 هي 5,5. 5,5 كاينة هنا. دونك النقطة الثانية اللي قلنا هي 100 ملي أمبير. 100 ملي أمبير مع H 5,5. فين هي هاد النقطة 100 ملي أمبير avec 5,5 ها هي. إذا هذا غادي نرسمو المستقيم الأول. المستقيم الأول ها هو. Ici on a 0 مع هاد لو بوان تقريبا هنا. صافي. ندوزو دابا تمثيل المستقيم الثاني. المستقيم الثاني المعادلة ديالو هي Y إيكال à moins 5 X زائد 6. ناخدو جوج النقط باش نرسموها. إلا كانت X تساوي 0, X راه هي I, شحال غتكون Y؟ Y هي ناقص 5 في 0 زائد 6.
يعني إكغيك اللي هي أو شحال غتولي 6 فولت. إذا النقطة الأولى الإحداثيات ديالها 0 أمبير مع 6 فولت. تشوف نقطة ثانية، إلا كانت إي اللي هي إكس 200 ملي أمبير، 200 ملي أمبير راه هي 0.2، شحال غادي تكون إكغيك اللي هي أو؟ غتكون هي ناقص 5 مضروبة في 0.2 زائد 6 تساوي، تشوفو شحال غتعطينا، ناقص 5 يعني 6 ناقص 5 مضروبة في 0.2 عطاتنا 5 فولت. دونك نقطة لو دوزيام بوان les coordonnées sont 200 mA avec 5 volts. On cherche ce point 200 mA avec 5 volts. غتجي هنا تقريبا 200 mA هاهي 200 mA avec 5. Et on va tracer cette droite. Elle passe par A, elle passe par B. A هي هادي، ها هي le point A، وهادي هي le point B. Le point B. Donc on trace une droite qui passe par A et par B. On change de couleur. On va mettre le vert. Presque. تقريبا. إذا هذه المعادلة الأولى، هذه المعادلة الأولى ديال جينيراتور، وهذه المعادلة الثانية ديال لو كونديكتور أوميك. اش كنلاحظو؟ on constate que les droites se rencontrent en un seul point. Si on cherche إلا شفنا الإحداثيات ديال هاد النقطة، إحداثيات ونديرو الإسقاط باش نلقاو إي، ونديرو هنا الإسقاط باش نلقاو أو. شحال غادي نلقاو هنا؟ أن أو إيكال 5,5 فولت. شحال غادي نلقاو هنا؟ أن إي إيكال 0,1 أمبير، حيت هنا عندنا بالميلي أمبير. واش لقينا قبيلة؟ on a trouvé par le calcul، واش لقينا par le calcul أن هي 0,1 وأن U égale à 5,5. Donc on a fait deux méthodes, méthode analytique et méthode graphique. اش غنستناو دابا؟ هاد نقطة التقاطع هادي هاد نقطة التقاطع ديال المميزتين، le point de rencontre des deux caractéristiques, on va l'appeler le point de fonctionnement. Le point de fonctionnement. Le point de fonctionnement. واش مرة كنعطيوه غالبا كنعطيوه F. Donc c'est quoi le point de fonctionnement? C'est le point d'intersection des deux caractéristiques des dipôles qu'on a dans le circuit étudié. Les coordonnées de F, إحداثيات ديال F هما IF في هاد l'exemple 0,1 أمبير، و UF اللي هي في هاد المثال 5,5 فولت. دونك هاد الباراغراف، هاد الفقرة هادي علاش كتهضر على le point de fonctionnement d'un circuit. إذا إمتى كندير هاد الطريقة؟ غالبا ملي كيكون عندنا ان سيركوي إلكتريك اللي فيه دو ديبول، واحد كيكون جينيراتور والاخر كيكون ان ريسيبتور.
آخر فقرة في هذا الدرس. La dernière paragraphe. On va considérer ici un circuit serré. تركيب على التوالي. Ce circuit comporte des générateurs, c'est-à-dire des dépôts actifs, chaque qui seront considérés linéaires. Chaque générateur est caractérisé par sa force électromotrice O1 et sa résistance interne R. Ici on a 3 générateurs, chacun a sa propre force électromotrice et sa résistance interne. 3 ديال المولدات للتيار الكهربائي، كل واحد عنده E ديالو وعنده R ديالو. Ces générateurs sont montés ou bien sont branchés en série par concordance. هاد المولدات مركبة على التوالي، بحيث القطب الموجب للأول متصل مع القطب السالب للثاني، والقطب الموجب للثاني متصل مع القطب السالب للثالث. Donc ils sont montés en série par concordance. Ce circuit comporte aussi des conducteurs ohmiques, des résistors. On a ici 3 résistors. On va les considérer différents. Ce conducteur ohmique a une résistance R1. هذا الموصل الأومي عنده مقاومة R1. هذا الموصل الأومي الثاني عنده مقاومة R2. وهذا عنده مقاومة R3. Et on a dans ce circuit, on a aussi des récepteurs considérés linéaires. On a ici utilisé un seul récepteur qui est le moteur électrique. On peut ajouter un électrolyseur. Un récepteur linéaire a une force contre-électromotrice E' et une résistance interne R'. Ici on a E1, ici on a R1. On peut ajouter un autre moteur, E'2, R'2. Tous ces dipôles sont traversés par un seul courant. كل هذه العناصر يجتازها تيار واحد شدته I. التيار يخرج من زائد ويمر في الدار ثم يعود إلى ناقص. شدة هذا التيار يشير إلى هذا الأمبيرمتر، تقريبا 9.54 ملي أمبير. هناك طريقة لحساب هذه الشدة. Il y a une méthode pour calculer cette intensité I التي تمر في هذه الدارة. شكون اللي عطانا هاد الطريقة؟ عطانا واحد العالم سميتو عالم بويي. اش كيقول لنا هاد العالم بويي؟ إلا بغيتي شدة التيار I كدير الكسر الفوق كتجمع جميع لي E، كاع لي O كديرهم بوحدهم. عندنا هنا E1 وعندنا O2 وعندنا O3. هاد لي E كتنقص منهم لي E بريم. شحال عندنا من O بريم؟ عندنا وحدة. افترضوا حنا عندنا جوج، يعني عندنا محرك آخر مثلا هنا. هاد المحرك مثلا درناه في هاد المكان هذا، ها هو مثلا هذا عنده O بريم 1 R بريم 1 وهذا عنده O بريم 2 R بريم 2. اش غنديرو هنا؟ غادي نقصو كلهم هاد O بريم. ندير O بريم O بريم 1 بلس O بريم 2. كون كانت عندنا 3 غنزيدو حتى 3. من تحت غندير كاع لي R غنديرهم تحت، سوا لي غون R و لي بتي R.
عندنا شحال كاينه من ار؟ كاينه ار 1 كاينه ار 2 كاينه ار 3 وكاينين لي بيتيت ار كاينه ار 1 كاينه ار 2 كاينه ار 3 وكاينين لي ار بريم. المهم كاع لي ار كيجيو لتحت. هادي كتسمى لا لوا دو بويي. امتى كنطبقوها؟ شنو الشرط؟ خص يكون عندنا تركيب على التوالي، حلقة واحدة يعني شدة تيار واحدة. بصفة عامة كيفاش نكتبوها؟ اي ايكال او 1 زائد او 2 زائد او 3 زائد او 4. نقدر نكتبها سيغما. سيغما ديال اش؟ ديال لي فورس الكتروموتريس ناقص كون كان عندنا 3 غنديرو او بريم 1 او بريم 2 او بريم 3 عندنا 4 او بريم 4 الى اخره. بصفة عامة اش غنديرو؟ سيغما ديال او بريم اي لي غران ار عندنا هنا 3. بصفة عامة اش غنديرو؟ سيغما ديال لي غران ار اي. لي بيتيت ار سيغما ديال لي بيتيت ار و سيغما ديال لي بيتيت ار بريم. هادي هي لا لوا دو بويي. نعود هاد العلاقة هادي كنطبقها إلا كان عندنا تركيب على التوالي وكانت عندنا مولدات ومستقبلات خطية اللي كنعتبروها لينيير. ناخدو اكزومبل، ناخدو مثال. عمود، كاين عندنا عمود آخر هو مولد. كاين عندنا محلل ان الكتروليزور محلل. كاين عندنا محرك. وكاين عندنا موصل اومي. كاين عندنا موصل اومي اخر وكلهم مركبين على التوالي يعني عندنا حلقة واحدة. عند غلق هذه الدارة سيمر فيها تيار شدته I. Lorsqu'on ferme ce circuit, un courant d'intensité I va circuler dans ce circuit. Les générateurs, le premier 9 volts de ohm, le deuxième 6 volts 3 ohms, le conducteur ohmique R' de 50 ohms, le moteur E' égale à 2 volts et 1 ohm, l'électrolyseur 3 volts 1,5 ohm et le conducteur ohmique de résistance R a une valeur de 80 ohms. La question: calculer l'intensité I. Qu'est-ce qu'on va faire? Puisque on a un circuit série, on peut appliquer la loi de بويي. نطبقو قانون بويي. اش كيقولنا بويي؟ شدة التيار اي لانتونسيتي اي ايكال غنجمع كاع لي او. كاين هنا او 1 وهنا او 2 يعني غندير 9 فولت بلس 6 فولت. غنقص منهم لي او بريم. فين كاين او بريم؟ هنا كاين او بريم 1 وهنا كاين او بريم 2. هنا كاين ار بريم 1 وهنا كاين ار بريم 2. إذا موان 2 فولت و 3 فولت. لي ار غيكونو لتحت. لي غران ار كاين 50 اوم بلس 80 اوم
نزيدو عليهم تاع ديما كاينه زايد، غنزيدو عليهم لي ار. شحال عندنا من ار؟ كاينه 2 اوم، هادي ار 1 وهادي ار 2، غنزيدو لهادو اوم و 3 اوم، وغنزيدو من بعد غنزيدو لي ار بريم، ار بريم 1 plus 1,5 ohm. 9 plus 6 moins, entre parenthèses, 2 plus 3, on fait la parenthèse, à la ligne on va mettre 50, plus 80, plus 2, plus 3, plus 1, et plus 1,5 égale ST, c'est 0,072. 0,072. Un dernier exemple qui est plus facile. Considérons le cas le plus simple. Qu'est-ce qu'on a ici? On a un générateur, un seul générateur, plus ou moins, et un seul conducteur ohmique. Ici on a E, R, et ici on a R, et on a un circuit série. Comment on va calculer I? D'après la loi de Pouillet, I égale la somme des E, qui est غير E وحدة, moins E prime, ما كاين حتى شي E prime, et bien moins 0. لتحت غنديرو grand R, كاع ال R غنديرهم plus R. Et on va faire l'application numérique. إلا بغينا نبرهنو عليها, ici on a PN, ici on a AB. Puisqu'il y a un fil entre BN, il y a un fil entre POA, donc UPN ضرب UAB. نقطة B راه هي النقطة A حيت كاينة سلك، والنقطة N راه هي النقطة B حيت كاين غير سلك. دونك B à la place de B نقدر ندير A، à la place de B ندير A، و بلاصة N ندير B. UPN c'est la tension entre les bornes d'un générateur considéré linéaire. Donc d'après la loi d'Ohm, on va mettre moins RI plus E. La loi d'Ohm d'un générateur linéaire. UAB, A et B sont les bornes d'un conducteur ohmique. Donc d'après la loi d'Ohm, R égale à UAB égale à R fois I. Le courant est passe de A vers B. On a ici RI et on a ici RI. On va mettre RI de l'autre côté. On peut factoriser par I, et facteur de R plus R, dessus égale à 1, dessus égale à E. Donc, I égale, on va garder I, et on déplace R plus R. On obtient R plus R. C'est la loi de Pouillet qu'on a trouvée. سالينا هاد الدرس هذا.